كاين اللي يديروا مساكن. والله غير زمان كنا نخدموا في السطح. حلاوته. وحلاوتها. حلاوتها. والزربيه تاع الزربيه وكرسي تاع العروسة. ايه. صح. صح. زربيه تاع الغزال وزوج جريدات. voilà، exactement. ممكن. exactement. من بعد عندنا غد من داك فطور العروسة والقهوه، من بعد يتفارقوا الوالدين مالين العروس والعروسه. من بعد عندك ال7 ايام، ايه، ومن بعد عندك حمام 14 كما قالت اختي، وهذه هي. دوق على بالك واش، دوق على بالك واشنو، دوق واش كاين، دوق واش كاين. la même chose كيما قالوا كاع الطبايع في كاع l'Algérie، c'était comme ça. الفرق ما بين البارح واليوم c'est que بكري c'est الفرق ما بين السطح والصاله. بكري c'était السطح، دروك راهي الصاله. والعرس بكري انا نعقل عليه il durait 7 jours. ça durait، كانت شهر avant. الحومه كاع يقالوا العرس، ونهار العرس y avait الاربعاء c'était العامه، والخميس ليلة الدخلة، والجمعة c'était المداحات. حنا راني نقول لك عندنا شكاين. عندك شو la différence الكبيرة كاع، c'est que بكري tout le monde se considérait comme étant invité في السطوحه، même اللي ماشي معروض كان يطلع. par contre دروك في les salles في الدخلة يحبسوك، في الدخلة يحبسوك. mais toujours est-il qu'il faut dire la vérité، في الصاله je pense خير. علاه؟ parce que يقلعوا واحد الشقاء على موالين العرس، parce que كي تفوتوها في السطح في الديار تاع بكري، مور العرس غادي موالين العرس يغبنوا مع ينقوا كل شيء. par contre في الصاله ديهم كل شيء، في كاع الفيلم يكمل تما. انت واش تفضل رشيد، الصاله ولا السطح؟ الحق انا راني متوحش السطح، بصح في الحقيقة الصاله خير. c'est plus pratique. اه، c'est plus pratique. انا السطح ماذا بيا، وكان زعما هكا قاعدة في سطح، j'adore حلاوتها. كيف كيف. كيف كيف. كيف. كيف كيف. نحبوا الخلوي، نحبوا الخلوي. نحبوا la simplicité. بصح ماما، est-ce que حنا نقولوا العراس تاع بكري ودرك، est-ce que ماشي زعما par hasard القلاش تاع دروك تاع البنات ماهمش يبغوا السطاح، وتقول لك نبرد، تبغي صاله بريستيج، عندي حباباتي، عندي صحاباتي، باش بينوا بلي يدايت، بلي يديروا الصاله وبلي راهي منا. ولا بالك même السطاح دوك ماش كاين، même لو كان تبغي تولي البكري، parce que مع الغاشي اللي كتروا في المدينه، même السطوح مسكونين دروك، تبغي دير السطاح ما تلقاش، ما تلقاش، c'est pas possible. اسمع اسمع، كيقولوا لها مالين الراجل والراجل يقول السطح، تقول السطح خو. صح صح، يعني لا.